السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين غاية؟ كلشي بخير؟ المهم كنتمنى تكونوا ملاح وتكونوا بخير. 5 5. اليوم نهار جديد و vlog جديد، وال vlog ديال اليوم غادي يكون المهم غادي تعيشوا معايا المهم la journée واللي درتها. المهم راكم معايا. المهم اول حاجة اللي بغيت نتقاسم معكم وهما هاد les céréales هادو البنات اللي قلتها لكم واحد النهار، هادو ديال Création اللي كيكون فيهم un mélange اللي هما يعني واحد céréales اللي هو صحي وزوين، وكنقولوا حنا يعني فطور صحي متكامل. فيه كما كتشوفوا هكا فيه اللوز caramélisé، فيه هكا المهم بحال البندق، فيه chocolat noir. Chocolat noir كنعرفوها زوينة ما فيهاش الحلاوة، ولكن كتكون يعني كتعطي داك l'équilibre هكا le corps، يعني زوينة. كاين Création اللي فيها هاد اللوز caramélisé، كاين الاخرى اللي فيها les oranges حتى هي زوينة، عندها واحد le goût زوين، يعني كتفطروا به في الصباح. وليو الناس اللي ما كيبغوش هكا يفطروا هكا بالخبز ولا شي حاجة. المهم كما قلت لكم كيشد على الخاطر وكيشد la journée تقريبا، يعني هكا يشد يعني لكم السوايع بزاف. وهاد كابوتشينو d'habitude انا كنشري كابوتشينو اللي كتكون في les boîtes، ولكن دابا شريت هذه اللي كتكون في هاد الخنيشه هذه. Vraiment حتى هي زوينة، عندها واحد le goût جاني احسن من ديال les boîtes. Voilà، يعني عجبتني، c'est pour ça شريتها pour la deuxième fois. وبالنسبة للعصير، des fois ما كيكونش عندك شي dessert اولا ديري شي عصير اولا شي حاجة اولا بلاش، لانه ماشي شي حاجة obligé. ولكن بغيت نقول لكم على هذا كاروتينا، لانه العصير ديما كنعرفوا حقا راه هذا اللي كيتشرى فيه مواد حافظه وما زوينش، ولكن هذا بحال هذا ديال bio ديال Joker، le cocktail ديال 3 agrumes زوين بزاف، vraiment عنده واحد le goût تقول نتا يلاه عصرتيه ديال التشين وديال ال pamplemousse. المهم زوين هذا، يعني كنصح به، يعني زوين الناس اللي كيشريو العصير، ما اللي ما كيبغوش داكشي كاع اللي فيه المواد الحافظة، الحاجة المشريه كيبغيو داكشي bio نتاع الدار، ولكن ما نصحهمش به. المهم هادو زوينين vraiment بحال اللي كتشربي العصير يلاه درتيه في الدار. وعلى هاد خل التفاح، انا خل التفاح اللي كنستعملو، وحده سولتني على حساب انا وشنو كندير هكا في الماء، يعني بحال un détox ولا كندير انا الحامض اولا هاد خل التفاح، سواء في les salades. هاد خل التفاح يعني زوين بزاف كما كتشوفوا هنايا، c'est le vinaigre de cidre زوين. خل التفاح عنده المنافع بزاف، يعني للشعر، للبشره، للجسم، يعني بزاف. انا كنديرو في les salades، كندير هكا واحد المعلقة كبيرة في واحد لتر ديال الماء، يعني كندير comme un détox pour le corps، يعني كنشربو زوين، يعني كيعطيك المهم عنده منافع بزاف، ما غاديش نهضروا عليها في هذا الفيديو هذا باش غادي نطولوه. Voilà، هنايا غادي ندير هنايا الطعام حيت هاد النهار كان الجمعة غادي نطعم. المهم كما العادة ديالي تقاسمت معكم يعني طريقتي، طريقه عادية جدا، كندير غير شوية الزيت اولا بلاش، يعني ماشي شي حاجة، كندير غير واحد شوية هكا صاي. هنايا كنطيب الماء بحال اللي كنغليوه، يعني باش نقيمو به اتاي ولا نعمرو به اتاي. صاي كنخوي عليها البنات وكنخليه تقريبا، انا هنايا يلاه عاد مشاو الدراري باش يقراو، يعني راه 8:30، كنخليه حتى لديك 10 عاد كنجي باش نردو هنايا. صاي كيكون شرب و voilà، يعني وكندير انا بداك الماء الاول كندير فيه الملحة البنات، يعني ما كنزيدش الملحة في التالي، بالاول كندير الملحة. وهنايا كاين اللحم والخضره اللي غادي نديرها اللي ما كطيبش دغيا، بحال داك البسباس، دايرة الخيزو، دايرة اللفت المرة، اما اللفت الحلوة حتى هي من كنديرها القص نتاعها كيكون شوية كبير، يعني كتبقى يعني ما كطيحش هكا بزاف. صاي المهم داكشي اللي كيطيب كما قلت لكم ما كيطيبش دغيا هو اللي كنديرو هكا في الاول. صاي ودرت الحمص، كاين اللي كيدير الحمص هكا في شي حاجة ديال المهم في شي كنقولوا حنايا شيتو بحال هكا وكيزير عليه، انا درتو غير هكاك، يعني درتو من الاسفل غير هكاك، لانه الخضرة من غادي طيب كنحيدها à part، يعني باش كيبقى ليا داك الحمص نجبدو. صاي والعطريه كما كنشوفوا القزبر ومعدنوس هنايا درتهم، صاي جمعتهم درتهم، يعني ما قصيتهمش درتهم هكا كربطه. صاي مع البسباس، وكنقدروا يعني هكا بالعادي الماء داكشي اللي غادي كنعرفوا بان ما الطعام كيبغي شوية ديال المرقه شوية ديال الروا. Voilà هنايا راه تفور الطعام التفويره الاولى، شو ملي كيكون شرب الماء مزيان، وانا déjà راه ملح هنايا. كيجي بالنسبة للناس اللي موظفين ما عندهمش الوقت، يعني كيكتفيو غير تفويره وحده، وكاين اللي كتكتفي بجوج تفويرات، ولكن انا كنبغي ندير له 3 ديال المرات كيطيب مزيان. هنايا كان عاوتاني كنزيد ليه شوية ديال الماء، عاوتاني كنخليه حتى يتشرب واحد 20 دقيقة 25 دقيقة، عاوتاني كيردو التفويره الثانية. وبالنسبة حتى يعني 3 تفويرات، والتفويره الثالثة كنزيد شوية ديال السمن، ما عنديش انا السمن حار حار وانما normal، وكتذوقوا الا كان جالكم شوية طعم مسوس كتزيدوا واحد شوية، انا يعني جاني عادي صاي عندي العبار. Voilà هنايا كما كنشوفوا الخضرة تقريبا كلشي طابت. انا المرة الثانية يعني عاد كنزيد ديك الكابويه الخضراء اولا القرعة الخضراء بسيبسي، وتزيدوا القرعة الحمراء، المهم داكشي اللي ما كيطيبش دغيا، يعني اللي كيطيب دغيا كترجعوا في التالي كنزيد واحد الفلفله هكا حارة من الفوق. Voilà الطعام ديالنا واجد، والغداء هذا هو، وبصحه والراحة وجمعه مباركة. وهنا من بعد ما تغدينا البنات مشيت لكارفور، يعني كان تقريبا le dernier jour ديال les promotions اللي كاينين، داير la promotion يعني في كلشي داكشي ديال المهم tout ce qui est beauté، داكشي les shampoings، les gels douche، les après-shampoings، les déodorants، les المهم. داكشي نتاع les masques نتاع الشعر. المهم اي حاجة خاصة ب le corps اولا خاصة ب les cheveux، المهم tout ce qui est beauté، المهم tout ce qui est soin et beauté. المهم كاين اي حاجه و les prix اللي هما واعرين وزوينين بزاف. et voilà، المهم خليكم مع الفيديو وما تزابيوش باش تعرفوا les promotions اللي كاينين والحويجات. Chapeau de paille, verre de rosé, moi j'suis taille. Elle a du style, aïe aïe aïe. Elle fait trembler les vilaines canailles. Venga, venga, mi amor. Piña colada, chicha, mon si señor. Ouais, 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 bouge ton corps. Chemise ouverte, Rolex en or. C'est la vida, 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 vida loca. C'est la vida, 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 vida loca. C'est la vida, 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 vida loca. C'est la vida, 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 vida loca. C'est la vida, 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 vida loca. C'est la vida, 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 vida loca. Elle t'a mis les menottes, ouais. Tu réponds plus aux potes, ouais. Elle fait la folle, elle fait la mac, ouais. On boit toute la night, j'attends son appel. Elle va te ching chong chong, elle va te ching chong chong, elle va te ching chong chong, elle va te ching chong chong. Tu t'as mis les menottes, ouais. Tu réponds plus aux potes, ouais. Elle fait la folle, elle fait la mac, ouais. On boit toute la night, j'attends son appel. Non, elle s'est mise à ta table pour gratter 2-3 revers. Elle fait mal, mal, mal quand elle wine, wine, wine. Elle va sucer ton sang et te dire bye, bye, bye. Elle va te ching chong chong, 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 elle va te ching chong chong. T'es dans ta paranoïa, j'suis dans mon Panamera. Mais Harvey entre swag, Antonio Banderas. Un le SS, cache le iPhone 6S. Un petit tour chez le Hafez. Je suis frais, j'ai de la fraîche. Venga, venga, mi amor. Piña colada, chicha, mon si señor. Ouais, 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 bouge ton corps. Chemise ouverte, Rolex en or. C'est la vida, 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 vida loca. C'est la vida, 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 vida loca. C'est la vida, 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 vida loca. C'est la vida, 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 vida loca. C'est la vida, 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 vida loca. C'est la vida, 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 vida loca. Elle va te ching chong chong, Vida loca, elle t'a mis les menottes, vida loca, elle va te ching chong chong, vida loca. elle va te ching chong. وهنا بالنسبة la marque ديال Franck Provost، سواء les shampoings، les démêleurs، يعني ال après-shampoing، اولا les masques، اولا les soins cheveux، المهم كلها وكل شيء ولا ب 50%، يعني 5 اورو 9 سنتيم بالنسبة la lot de deux. يعني و déjà هما كبارين، يعني كيجيبوا يعني كبار، فيهم تقريبا شي 500 مليلتر في واحد العبوه اولا في واحد ال boîte. Venga, venga, mi amor. Piña colada, chicha, mon si señor. Ouais, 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 bouge ton corps. Chemise ouverte, Rolex en or. C'est la vida, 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 vida. هي la marque ديال Nivea دايرين فيها 80%، يعني au lieu de 20 اورو ولا 4 euros et quelques بالنسبة ل voilà، سواء les crèmes de jour، سواء les crèmes de nuit. Voilà، هاد Q10 اولا Q، المهم كاين Q10 C، كاين، المهم كاين بزاف ديال les marques. المهم tout ce qui est marque Nivea دايرين فيها 80%. Voilà، la lot de deux، كاين homme، كاين femme. المهم un prix vraiment très raisonnable وزوين بزاف ورخيص. C'est la vida, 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 vida. وهنايا تاني كاين في la marque Maybelline، سواء كان les fonds de teint او لا كانت كريم او لا liquide او لا يعني la poudre، les mascaras، les crayons. المهم tout ce qui est Maybelline، يعني la marque Bourjois، Nivea، Rimmel، المهم كلشي دايرين فيه les promotions، ça dépend. المهم كلشي فيه 40%، c'est un prix vraiment تا هو raisonnable. Par rapport le prix ديالو، le vrai prix ديالو اللي كيكون avant. وانايا ça y est رجعت للدار، شريت كلشي داكشي اللي خصني ديال les shampoings، les gels douche اولا les soins، les masques. ونصحكم داك الشامبوان ديال ال melon ديال Dove، رخيص بزاف. Dove ديال ال melon ديال البطيخ زوين، كيرد الشعر بحال الحرير، vraiment رائع بزاف. وشريت هاد la crème de jour BB crème 9 en un، يعني 9 في واحد، vraiment رائعة بالنسبة c'est un soin de jour، une crème الناس اللي ما كيبغوش ال fond de teint بزاف. وشريت هاد ال anti-cernes ديال la marque Rimmel، حتى هما 40% زوينين. هاد BB crème يعني كنت déjà استعملته، يعني كنصح به، رائع. وهنايا هاد اتاي ديال ال gingembre حتى هو جيت نتقاسم معكم، حتى هو وليت كنشربو يعني هكا une fois، deux fois par semaine maximum، حيت ما كينصحوش به الاطباء ديال التغذية اولا ديال الصحة بزاف، لانه حقا عنده منافع ولكن عنده اضرار en même temps. لهذا يعني مرة او مرتين في الاسبوع كافيه جدا. وهادشي سمعتوه انا عند الدكتور الفايد. بالنسبة للناس اللي كيديروا هذا الاتاي ديال ال gingembre يعني comme بحال شي détox، راه ما خصوش للاستعمال اليومي. Et voilà، la vidéo ديال اليوم غادي تكون سالات هنا. كنتمنى يكون الاعجاب ديالكم، والا عجبكم ما تبخلوش بال like والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد. ومن هذا المنبر هذا كنقول لكم تبقاو على خير والى الفيديو القادم ان شاء الله. Allez، bye bye عليكم ومع السلامه.